انا في العراق، اول حاجة جاي يسلم عليا، كيفاش سلمت عليا؟ اعطيها لي نفس وش ال version. راك اخو؟ كيف الصحة؟ غاية لاباس؟ تحيا الجزائر وناس الجزائر. وشنو انت بيراطاوك؟ وش صرالك؟ وش قصتك؟ كيفاش تهضر جزائري؟ انا احب الجزائر وناس والله ولكن انت جزائري ولا عراقي ولا mix؟ جزائري. والله وهذا الاب تاعو، انت صح عراقي؟ عراقي. الجزائريين سرقوا لك الولد تاعك. والله شوف، انا كنت في المقهى، سلمت، جاني قال لي واش يا اخو، ça va لاباس؟ تكلم معايا جزائري. جزائري. قلت له لواحد اللحظة هك، قلت له انت جزائري؟ لانه فاجئني الدخول تاعك. احضر. كان لا، كان جزائري 100%، سبحان الله. كله جزائري. والله شرف لينا، والله شكرا جزيلا. واحنا الان في الموصل، مفاجاه. واحلى ناس الجزائر. الله، كاع الاصدقاء تاعو، على بالي بلي حتى الاصدقاء تاع كندا راهم يشوفوا الفيديو، سلم عليهم. تحيا الجزائر. ناس موريال. موريال وعراس. يا اخويا ça fait plaisir، شكرا جزيلا، الله يبارك لكم.